السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اموركم طيبه؟ احوالكم مزيانه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي، ونلقاكم ديما بخير وعلى خير، وان شاء الله عواشر مبروكه بالصحه والسلامه. دخل علينا بالصحه والسلامه يا ربي، واللي فنيتو شي حاجه اللهم تعالى يقضيها لي، وهذا الشهر المبارك هذا والشهر كبير عند الله يا ربي، امين. مهم اليوم البنات باش ما نطولش عليكم في المقدمه، جيت معكم بواحد الفيديو اللي هو يعني جديد مغير على لي فيديو اللي كان حاط. كيف قلت لكم سمحوا لي تقطع لي لا فيديو بس جاتني واحد لابيل. جيتكم بواحد الفيديو دابا مغاير شويه. المهم البنات يلا بديت واحد لو بروجي قلنا فيه بسم الله، بروجي ديال البلدي. كندير جليلبات وداكشي، يلا بديتو. مهم وقلت علاش لا، درت واحد الكوليكسيون ديال جلالب، واحد شي تبارك الله مهم تباع، وهادشي اللي بقى عندي ومازال ان شاء الله جاي الجديد وداكشي. قلت علاش لا ما نبارطاجيش معكم، وحتى نتوما مرحبا بكم، اللي عجباتو شي حاجه مرحبا والف مرحبا. مهم البنات انا غادي نبدا معكم باش تشوفوا وعطوني حتى نتوما رايكم. المهم هذا الذوق ديالي، هذا الستيل ديالي، الديزاين ديالي، حقاش المهم كنفهم في البلدي، عزيز عليا البلدي. كنلقى فيه راحتي، وقلت علاش لا ما نخدمش عليه وما نديروش، وهذا الشيء اللي كاين، وتوكلنا على الله. وكنتمنى الخير ليا وللجميع كاع اللي باغي يعيش بالحلال وباغي الخير لراسو، كيتمنى الخير وكيتمنى الخول الخير. الله يجعل ربي زعما يوصلوا لداكشي اللي كيتمنوا، يوصلوا المراد ديالو يا ربي يا كريم وهذا الشهر. المهم نبداو البنات على بركه الله. هذه هي الجلابه الاولى، ها هي في لو نوار، شفتوا جا فيها واحد لو بوش هكا، فيها هاد لي كولور فليو ديال الصيف، فيها الغوز فيشيا، فيها الفيغ الكتريك، فيها لو بلو سيال فيولي فونسي. المهم فيها بزاف لي كولور، مي والله العظيم عرفتي غزاله هذه كود كور ديالي. مع انا من عشاق الاسود، كان كيعجبني لو نوار. والبنات شوفوا الكريب اللي كنخدم به، اللي كيعرف التوابع غادي يعرف كنخدم بالكريب ديال كوريا، يعني هذا الكريب دو سوا طيح، هو شاكر راسو ما نحتاجش انا نشكرو. كاين هذا الستيل هذا ديال التنبات، كنتمنى انه البنات زعما تشوفوا، حقاش انا غير بوحدي اللي كنصور. نازله حتى لتحت التنبات كله، وجا حتى في لي مونش حتى هو ديري ليه في القبيب بيان سور هكا. كتجي زوينه حضاريه، تبغي تمشي شي مناسبه، يعني ماشي اوبليجي انك تلبسي هذا شي حاجه اللي زعما قفيطين وداكشي. دابا نتوما عارفين مع الصاد كاين اللي كيبغي يلبسها كجليلبه تكون انيقه، علاش لا. كاينه هذه، كاينه هاد الجليلبه، كاين هاد الستيل، هاد لو موديل تباعت، ولكن ماشي مشكل نقدروا نخدموها. هانتوما شفتوا فيها هاد الستيل ديال الهديبات اورانج، حتى هي غزاله هماويه. هانتوما كاينه هاد لو بلون كاسي. دابا تبارك الله ما بقاش هادشي كيتلبسوا غير العروسه زعما هاد لا كولور ولا شي حاجه، لا دابا كيتلبس يعني كلشي. انا حتى كيعجبني هاد لا كولور. كاينه نفس الزواقه في هاد لا كولور هادي اللي هي البلو روا، غزاله بزاف. شفتوا في صاله كنديرها انا، الكتاف طايحين جبليه اللي غتقدر تجي مع كلشي ستاندار، ولكن كتجي هماويه، ما كنديرهاش عريضه عاود بزاف، يعني غادي تقدر تجيك فهمتي، كتجي رقيقه ولا ماشي غليظه مي موين كتجي حتى هي. كاينه هاد الاورانج هادي في هاد لي ديتاي هادو، شفتوا حتى هي كتجي غزاله. انا ما كرهتش نلبسهم باش يبانوا لكم، حقاش الحاجه فاش تتلبس عاد باش كتبان. شفتوا فيها هاد الطريزات لتحت، مي ما لقيتش اللي غادي يلبسوا مني. ان شاء الله مازال غندير لكم واحد لا فيديو خاص هكا بالجليلبات والبلدي،
وتشوفوا معايا كاينه هذه، كاين هذه في واحد الاورانج فلاشي. عرفتي دوك لي كولور اللي كيكونوا فلاشي، هذا اورانج فلاشي ديال الصيف، فيه هاد مخيط هكا بهاد لي كولور هادو. جات هكا فيها الطرزه غير في لي مونش وفي الكتيفات كيف كتشوفوا هانتوما. هذه مبره، هذه ديجا المهم ديري ليها هاد الدولار بالنبات، هاد الشبيكه دونطيل شفتوا كيفاش جايه خدمه المعلم. كاينه هاد لو جون، هادي بهاد الطريزات هكا، حتى هي فيها الطريزات حتى لتحت، شفتوا معايا. كاينه هاد لو فيغ غزاله هماويه مخيطه بهاد هاد الدوري هذا الصم، خدمه المعلم حتى هي. شي كامل خدمه اللي هي متقونه، ماشي داكشي ديال الخدمه ديال السوق وداكشي ما كنخدمهاش، ولكن هذه خدمه هماويه توب ولا الخدمه كلشي هو هذاك. كاينه هذه، سمحوا لي الا تزعزع ليا التليفون راني غير بوحدي كنصور. كاينه هاد لا كولور هذه، المهم نقولوا بلو سيال فونسي على البلو سيال، المهم مخيطه بلو جون هكا، فيها دوك الطريزات حتى لتحت شفتوا، وفيها فليمونش حتى هي كتجي غزاله في اللبسه هذه، خاص الحاجه حتى كتلبس عاد باش كتشكر راسها. وكاين هاد لو فيولي بيان سور سي لا طوندونس، هو البلو سيال دابا يا لا في الرومي ولا في البلدي ولا في تكاشط ولا في اي حاجه شفتوا غزاله هذه حتى هي فيها هاد لي ديتاي في الكمام، كمامها بجوج هانتوما شفتوا، وفيها هنايا في الصدر فيها هاد لي كولور مخيطه بالاورانج كي كتشوفوا، مهم الوانها باينين واضحين حتى هي كتجي غزاله هماويه. المهم هادو هما البنات اللي بقاو عندي تقريبا في الجلالب، ديجا خرجوا ليا شي جليبات تباعوا دابا مع العيد. كاينه اللي كتبغي تمشي عند ناسها، كاين اللي كل وحده تمشي لدارهم، المهم كل وحده وشنو هذا. هادشي اللي بقى عندي البنات في جليبات، قلت نبارطاجيهم معكم. شي حاجه اللي هي زوينه، ومهم قلت زعما نقول لهم بروجي اللي دارت باش حتى هما يعرفوا. وكنتمنى هاد لا فيديو يعجبكم ويكون خفيف على قلوبكم. انا ما بغيتش نكثر عليكم بزاف وداكشي، بغيت نعطيكم غير واحد الفكره. واللي بغى شي حاجه مرحبا ومليون الف مرحبا. غنخلي لكم الانستغرام ديالي في صندوق الوصف، اللي بغى شي حاجه يتواصل معايا في الانستغرام مرحبا به. وان شاء الله البنات نشوفكم فيديو جديد في حاجه اخرى، في افكار اخرى ان شاء الله. غيدخلوا دي موديل اللي هما جداد بيان سور، غادي نشاركهم معكم حتى نتوما تعطيوني الراي ديالكم. نقدر شي حاجه انا ما عارفاهاش، او مثلا تكون شي وحده سابقاني في الدومين، بزاف الحوايج تفيدني مرحبا، ما كاين حتى شي مشكل. انا من داك النوع اللي عزيز عليا اللي ينصحني واللي يفيدني بشي حاجه اللي هكا تنفعني، وهذا مرحبا. وان شاء الله انا عاود نقولها لكم عواشر مبروكه بالصحه والسلامه ان شاء الله يا ربي، وتلقاكم بخير وعلى خير نتوما وليداتكم والوالدين ديالكم وحبابكم يا ربي يا كريم. واللي فنيتو شي حاجه اللهم تعالى يوصلها ليه يا ربي، واللي فنيتو شي غرض الله يجعل ربي يوصلوا ليه، واللي مريض الله يشافيه ويعافيه، واللي ما عندوش الله يرزقه من حيث لا يحتسب. وهادشي اللي غنقول لكم البنات، كنتمنى انني نكون خفيفه على قلوبكم، وان شاء الله تشوفوني فيديو جديد. وما تنساوش لي لايك عافاكم، وبارطاجيو الفيديو مع احبابكم مع صحابكم. المهم نتعاونوا جميع، علاش لا، عاونوني وحتى حنا نعاونوا بعضياتنا باش تعم الفايده. ومهم كلشي يعرف وكلشي يشوف، علاش لا. وشكرا بزاف على الناس اللي كتابعني والناس اللي كتفرج والناس اللي كدير لايك والناس اللي كتعطيني من وقتها وكتخسر عليا واحد الوقت ديالها وكتخسر عليا ديك لا كونيكسيون. شكرا بزاف، الله يجازيكم بخير، وان شاء الله نلقاكم فيديو جديد. بوس عليكم وعواشر مبروكه، باقي ما نقولوش عيد مبارك، باقي لي ان شاء الله سيمانه. المهم حنا نسبقوا غير العواشر وخلوا العيد حتى النهار. يلا بسلامه، خليتكم على خير.